السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا الفيديو الثاني اليوم راح أقول لكم وين واصلين وش راح أسوي بالمرحلة الأولى. ما شاء الله هذا كيماوي تيار، هذا العلف يا جماعة، وكل أنتم تعرفون كله فيه أوراق جداول انه يعني كم فيه وكم هذا، بس حنا ما علينا منه، علينا منه انه يعطي شحم اموره طيبه. طبعا هذا النشاره، انا ما اشتري نشاره خياش، اشتري نشاره مستورده. هذه نشاره يا جماعه حق الكتاكيت، سالفتنا مع الكتاكيت طايله. المهم خلنا اكمل لكم يا جماعه باللي فيتكم. يا جماعة أنا راح أدخل الحين، راح أبلش، راح أدخل تحت كل زوج 3 فروخ و4 فروخ على كل المشروع. طبعا أنا عندي إنتاج الحين حول 180، ما أقدر أجيسه. الإنتاج اللي ببلش معاه جديد راح أزيده، عرفتوا؟ والزوج لا تخاف من احد ولا تخاف عليه، الزوج احلبه حلب يا الاجودي، احلبه حلب، تقدر تطلع منه 14، طلع منه 12 زوج، طلع احلبه حلب. عقب 12 زوج فتش الباب طيره، قول الله وياك لله سبيل. فهمتوا علي؟ شوف ما شاء الله عليهم، ما شاء الله على هالفروخ. هذه مبيضة بعد ما شاء الله تحت، خاف تكسر البيض بس. كثر حلالك، زرق فروخ. الحين تزريقي انا جديد قاعد تعسه، تشوفون جماعه. طبعا الحمام ما شاء الله الرحمن تبارك الرحمن توب، ومشروعكم مضبوط يا جماعه، وكل شيء زين. نبي نروح قدام بعد، خل قلبك صخر. في شيء اليوم؟ هذا شنو؟ الدجاج بطة وحدة ما شاء الله، الله يجيب الخير ان شاء الله. ويا جماعة هذه الأزواج اللي ركبتها أنا، تشوفونها، هذه الأزواج اللي ركبناها وما شاء الله تبارك الرحمن أمورها زينة.